السلام عليكم ومرحبا بجماهير الترجي الرياضي. المرة هذه باش نقول لكم من الآخر وعلى الآخر رسميا محمد دراجر يمضي للترجي الرياضي لمدة عام ونص. الترجي الرياضي يخطف محمد دراجر من فم النادي الإفريقي. الترجي الرياضي يفتك محمد دراجر من النادي الإفريقي. وأخيرا الترجي الرياضي حسب ما يقولوا معناها في الإعلام بصفة عامة والناس كل اللي يحكيوا فيها اللي ترجي رجع اللقطه نتاعو نتاع جابو اخر عام وقت اللي خذاه سليم الرياحي. المره هذه الترجي جاب فك محمد دراجر من المطار. البارح في الليل محمد دراجر وصل نص الليل ونص، عرض له مسؤولي الترجي الرياضي وبعض من جماهير الترجي فرحانين على خاطر متاكدين اللي الصفقه باش تمشي لفريق الترجي. يقولوا النادي الافريقي دفع حق التذكره باش يجي النادي الافريقي، معناها يحضر والترجي ياكل. النادي الافريقي طيب والترجي ياكل. هذيك هي كرة القدم التونسية وذاك هو اللي صاير. وعندك فلوس تنجم تنتدب، نقولها بكل صراحة. حمدي المدب مفرح جماهير الترجي بصفة كبيرة وكبيرة برشا، مفرحهم في كل حاجة اللي يتمناه جمهور الترجي الرياضي قاعد صاير، إلا بعض الأشياء تو نحكيو فيها تباعا. ولكن توا خلينا نعرف اللي جمهور الترجي مش باش نقولوا مش طاير بالفرحه على خاطر انت دب دراجر، على خاطر الترجي فيها بوزيان، الترجي فيها بوشنيبه، الترجي فيها بن علي، الترجي فيها ابراهيم كايتا. ولكن من وجهه النظر نتاعي الترجي انت دب دراجر شماته. هذا هو وجهه النظر نتاعي، شماته شماته في النادي الافريقي. خاطر يقول لك انا نحي افضل الملاعبيه مش في النادي الافريقي فقط، ولكن بصفه عامه اخترنا من كلمه شماته. نقول احنا الترجي يقول لك انا نفرغ المنافسين، اي منافس يحاول ينافسني على البطوله نفرغه، ما نعطيوش شانس باش ياخذ الملاعبيه اللي يحب عليها. وثم خبر اخر نسوقوه بكل احتراز اللي الترجي ناوي باش يدخل في الصفقه نتاع علي يوسف اذا كان النادي الافريقي ماهوش باش يقوم بالتجديد. حتى الترجي باش يدخل في الصفقه، يعني باش تفهموا علي يوسف العقد نتاعو في بالهم الناس الكل ينتهي في 2026. ممكن يسري اذا كان الترجي اراد هذا، اذا كان حب هذا راهو باش يدخل في الصفقه. تو انت الترجي باش جاب محمد دراجر اللي هو بعثوا له اداره النادي الافريقي تذكره باش يجي لتونس، ما بالك انت، ما بالك علي يوسف اللي العقد نتاعو باش ينتهي في 2026. تتصوروا حمدي المدمو باش يدخل على الصفقه؟ انا نتصور باش يدخل على الصفقه هكا من وجهه النظر نتاعي والله اعلم. باهي، تو مش نحكيو على دراجر هذايا اللي الناس الكل حكاو عليه. راهو الموضوع نتاع دراجر باش نحكيوها بكل صراحه. الموضوع نتاع دراجر كبر على خاطر كوم كوا الترجي خطفته من النادي الافريقي. اما هو في الاصل، في الاصل المكان في الظهير الايمن راهو ما تفك بلاصته كان بالكوره، راهو مش بالكلام وبتاريخي وكل شيء. محمد دراجر عمره 30 سنه، كل عام يلعب في فريق في اوروبا، لعب في 10 فرق كل عام في فريق، ما موش مستقر في فريق واحد. هذه حاجه. الحاجه الثانيه محمد دراجر يلزمه يقدم الاضافه، ونعرفوا احنا كيفاش الترجي الرياضي اذا كان ما يقدمش الاضافه ديريكتومون راهو موش يلقى المكان نتاعو، وهذا امر محتم. وجمهور الترجي صعيب، صعيب وسهل في نفس الوقت. كان مشات الامور سي بون هاو مريقل، كان مشاتش الامور عادي جدا يدوروا على حمدي المدب. يا حمدي قلنا لك عمل لنا افضل الانتدابات، ما قلنا لكش فلان وفلان. هذا هو جمهور الترجي. في ساعة توصل المعلومه لرئيسهم اللي هو حمدي المدب وهو يعاود يتحرك من جديد. هذوما الاهداف نتاع جمهور الترجي. الملاعب اللي ما ينجحش يتفضل يخرج، ما يقعدش وتجيب لي ملاعب اخر، وهكذا وهكذا وهكذا. هذاك علاش الترجي في تونس قاعد مسيطر. توا بالنسبه للترجي في دوري ابطال افريقيا، لهنا في دوري ابطال افريقيا ثبت روحك عايشك. انا في بقعه نجيب دراجر، هاو عندي كيتا، ما كيتا البشريه. سامحوني لهنا مش تولي مع صفقه كيتا عباره فاشله. بوزيان مش يولي عباره خارج الموضوع. الاخر اسمه بن علي، بوشنيبه، شنو ما هذا 5 أريد دروا. نحكي لكم بكل صدق، راه 5 أريد دروا ما هو لاباس. شتم 5 أريد دروا؟ هي ناقص، انا ناقصني مهاجم صحيح، ناقصني صنع العاب مع المساكني كبير شوي. هي ايش نعمل انا وقتها؟ باش نعمل على الريد دروا كلهم نحطهم نقول لهم هاي يدخلوا قدام اعملوا لي سونتراج؟
لهنا سامحوني مانيش باش نتكلم تو، نتكلموا في دوري ابطال افريقيا. الحديث هذا ما يتنجم تحكي فيه كان في دوري الابطال، بينما في البطوله التونسيه سبيتا سبيتا. نحكي واحده واحده على خاطر نعرف اللي الترجي بسهوله ينجم يسيطر كالعاده، معناها امر طبيعي جدا. ولكن كره القدم راهي مدوره، ما تدريش، تنجم الكلوب من غادي تحط في قلبها، تنجم ليتوال، تنجم صفاقس، تنجم المستير، تنجم مازال ما نحكموا على البطوله الا ما تنتهي بصفه رسميه. مبدئيا الترجي المرشح رقم 1، النادي الافريقي رقم 2، صفاقس رقم 3، المونستير، الملعب التونسي، والنجم الساحلي. هذوما الفرق الستة ولا السبعة. ومع الترجي جرجيس منافس عنيد بصراحة، الترجي جرجيس منافس عنيد. فما ملاعب آخر راهو أنظر للترجي الرياضي وموجود اليوم في تونس، اللي هو إلياس العرعار. أريير غوش كان يلعب في ستراسبورغ في فرنسا. ملاعبي أريير غوش معروف، ظهر لي لاعب في المنتخب التونسي للأواسط. انتدبوا الترجي اليوم زاد. شوف ترجي أريير غوش، هو ترجي يضرب بقوة في الميركاتو وقت اللي يحب، الميركاتو اللي يخص البطولة التونسية إلى حد الآن. ثم ملاعبي آخر اللي هو حمزة رفيعة. اليوم الجمعة حمزة رفيعة وصل لتونس. حمزة رفيعة في تونس من أجل الانضمام للترجي الرياضي. يعني من هون لنهار الاثنين الباج اوفيسيال نتاع الترجي باش تبدا تهبط في الملاعبين المنتدبين نتاعهم. باهي تقول لي انت دراجر ومع حمزة رفيعة، دراجر عندك 4 اريا دروا، كان من الأولى تنتدب وسط ميدان ينافس أقبلو اللي يحب يخرج. تحضر للمستقبل باش تعمل كيما الأهلي المصري وتعمل كيما الفرق المنافسة نتاع دوري أبطال إفريقيا. تحضر روحك لدوري أبطال إفريقيا. كانكم على البطولة التونسية الترجي عنده ما يكفيه باش ينجم يفوز بها كالعادة. ولكن دوري أبطال إفريقيا الترجي ينقصوا بعض الأشياء الملاعبية. تو أنت كي تقول لي البلالي، وينو البلالي؟ البلالي مصاب ربي يشفيه. هي مرجع البلالي هو يرجع لك في افريل ولا في ماي، يعني تنتهي دوري ابطال افريقيا. دوري ابطال افريقيا الفترات هذه راهو الترجي في فتره حساسه كبيره ياسر. راهو الترجي باش يلعب كونتر، باش يلعب اليوم نهار السبت عنده ماتش كونتر الاتحاد بقردان في رادس. بعدها الترجي باش يلعب الجولة الأولى من البطولة التونسية ضد مستقبل جابس على ما يبدو نهار 17، نهار 15 بالجمعة. ثم الترجي نهار 19 باش يزيد يلعب كونتر الاتحاد المونستيري في المونستير. 3 مقابلات يولوا مرهقة الحكاية. من 10 حتى نهار 19 3 مقابلات، يعني كل 3 أيام مقابلة. ونهار 25 ولا 24 ترجي باش يلعب كونتر شكون؟ كونتر فريق سيمبا التنزاني. سيمبا نعرفوه، شفتوا المنتخب التنزاني كورجية. يعني الترجي في مهمة قوية في دوري أبطال أفريقيا، مش كما الأعوام اللي فاتوا. التعزيزات بحمزة رفيعة ومعاه دراجر ومعاه العرعار أريرغوش. مازال بكري على العرعار باش يفك المكان نتاعو، ولو انه الأريرغوش نتاع الترجي ماهيش قوية برشا. فيها بن حميدة ويرجعوا فيها كسيال وفيها العيفة، ماهوش قاعد يقدم في مستواه يمكن، اما صغير هو عمره 19 سنة. إدارة الترجي ضربت بقوة في الميركاتو، في انتظار الميركاتو اللي يخلي الترجي يفوز بدوري أبطال إفريقيا. يلزمك ملاعبي آخر من نوعية يوسف المساكني ويوسف البلالي باش تنجم تفوز بدوري أبطال إفريقيا. دانهو أنا ما ريتش منه حاجة كبيرة ياسر بصراحة. شكون المعاوض نتاع دانهو؟ هانا نستناو نشوف الترجي لندرا باش يقوموا بتعويض معوض كبير لدانهو باش تكون الفريق قوي برشا، والا باش ينافس بالقليب وبالجمهور في دوري ابطال افريقيا. والسلام عليكم، تحية تونس.